هو ازاي اشحن طاقتي؟ من العادات الحلوه قوي اللي هتغير من طاقتك وتجدد من طاقه البيت، استعيني بالله في بدايه يومك والبركه في البكور، وده مش هتحسي بيه ابدا غير لما تجربي صحيان بدري وشوفي الانجاز اللي هتعمليه. تهتمي انك تفطري كويس، تشربي حاجه بتحبيها، شاي، قهوه بمزاج، او حواليكي وش العيال، مش مهم، نعمه من رب العالمين. خلينا نبص لها من الناحيه الايجابيه. البيت مش مثالي قوي، ولكن ده في الكركبه حلوه علشان احنا فيه. بس طاقتك هتتجدد لما تطبقي قاعده النص ساعه او ال10 دقايق على حسب وقتك في يومك. اهتمي انك كل يوم بالليل تبقي مهندمه وريحتك حلوه، ولو متجوزه تاخدي الاجر ارضاء لزوجك. ضروري جدا تحطي ديودرنت حتى لو ست بيت ومش بتخرجي كتير. احلى وامن ديودرنت ممكن تستخدميه من باليه وبيخلي ريحتك قمر. عارفين لو في ست ريحتها حلوه، ده وصفي لبرفان خمره، من احلى انواع البرفانات اللي انا جربتها، وانا جايبه منه الاوريجينال. وتجربتي مع كريمات العين ده من احلى الحاجات اللي انا جربتها، هيخليكي الاميره النائمه، هيبان انك نايمه 24 ساعه. ولو عايزه حاجه تقللك ظهور المسام ويحسن ملمس البشره وينورك كده، يبقى سيرم ذا اوردينري. وعلشان الشعر تاج المرأة، الزيت ده بقى من احلى الزيوت اللي ممكن تجربيها، بيوقف تساقط الشعر، بيقضي على القشره، بيقوي الشعر وبيطوله، وينفع للاطفال والكبار كمان. ومن هنا احب اقولك انتي المسؤوله عن طاقتك ونفسك، حبيها ونمي مهاراتها وامليها حب، مش مهم مهمومه، بس قمر وريحتك حلوه.